اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكون الكل بخير وسلام. لو لسه ما عملتيش لايك يلا قومي ادخلي اعملي لايك للفيديو وتعالي معايا نشوف النهارده عندنا ايه. اوعي تكوني لسه ما عملتيش لايك، يلا قومي اعملي لايك وتعالي، ولو لسه ما اشتركتيش في القناه اعملي اشتراك في القناه. ويلا بينا نبدأ الروتين بتاعنا النهارده. الجمعه جمعة مباركة علينا وعليكم يا رب. النهاردة أنا ده يوم الأجازة بتاعتي من شغلي يعني، فكان عندي بقالي يومين ما عملتش ولا أي حاجة خالص في البيت. فالدنيا عندي بصراحة ربنا لايصة. فزي ما انتوا شايفين كده هتشوفوا معايا دلوقتي الدنيا عاملة ازاي. تعالوا بس بينا كده نعمل فنجان قهوة يظبط الطاسة، وبعد كده ندخل نشوف ورانا ايه. عندنا حاجات كتير هتتعمل النهاردة. الفيديو عشان طويل قسمته لكم على اتنين، هينزل ده اول جزء والجزء التاني هتشوفوه هنزله لكم بعديه بإذن الله. زي ما انتوا شايفين كده عملت واحد قهوة فرنساوي حلو جدا، بالحليب كده يظبط الدماغ. واخدت كده واحدة بلح الشام، وكمان واحدة بيض صوابع زينب. وعايزة اقول لكم ان ده كان فطاري تمام، يعني ما كنتش فطرت ولا اي حاجة. فجيت كده بقى هبدأ بقى نشوف. زي ما انتوا شايفين كده معايا المطبخ حلو جدا وجميل وحاجة كده بصراحة يعني تفتح النفس. فهظبط كده الدنيا. بصوا انا عايزين هنا بس نلم كل الحاجات اللي على الرخامه دهيت كده ونصبن الرخامه بتاعتنا. الرخامه دي مش اللي هي مش اللي فيها الحوض، يعني في دي واحده غير بتاعه الحوض. فانا هنا فضيتها، والحاجه عشان الم كل الحاجات بقى اللي هي المواعين والحاجات اللي هتتغسل وبتاع وكده، دي كلها انا لميتها. و وهبدأ بقى كده افضي الرخامه دي خالص كده، وهنمسحها وهنصبنها مع بعضينا. عشان خاطر يبقى احنا كده خلصنا من جزء من الحاجات ويبقى كده تمام. زي ما انتوا شايفين معانا كده اهوت. هنا هصبن الرخامه بتاعتي كده تصبينه حلوه جدا. عايزه اقول لكم منظر الرغاوي بيفتح النفس حاجه كده يعني ما اقدرش اقول لكم عليها. ما تنسيش بقى تصلي على النبي وانتي معايا كده اهوت. النهارده الجمعه، يوم الجمعه يا جماعه لما بنصلي فيه على سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام هو بيرد علينا بنفسه. ودي من احسن الحاجات. استغلي الفرصه بتاعت يوم الجمعه، وطول ما انت شغاله او لو انت خارجه او ايا كان يعني صلي على النبي كتير. دي حاجة كويسة جدا بالأخص يوم الجمعة، يعني أنا ده اللي أنا أعرف على حد علمي برضو يعني. فيلا بينا نصلي مع بعضينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بس احنا كده الرخامة بتاعتنا وظبطناها. بصوا بقت بتلمع ازاي، بربرق يا حلوين والله بربرق. بس بحب قوي اشوف منظر الرخامة وهي لسه متصبنة كده بقى، عارفين واللمعة فيها مراية. نرصوا بقى حاجتنا كده وعلشان ندخل ونشوف بقى الهم الكبير بتاعنا، الحاجة اللي هي ما بتخلصش عندي وعندكم طبعا وانا متأكدة من كده، المواعين. همسح مسحة بس بسيطة كده اهوت اللي هي بتاعت المعالق، الحامل بتاع المعالق ده، وكده خلاص احنا تمام خلصنا الجنب ده وخلصنا منه تمام والحمد لله. جهزنا كمان اهوت زي ما انتم شايفين الصفاية بتاعت الاطباق اللي هنحط عليها. طيب هنا بقى جينا ناحية الرخامة اللي هي فيها الحوض. زي ما انتوا شايفين كده انا بحط معايا الصابون، وبحط الحاجه اللي هي مهدور حقها طبعا في المطبخ بتاعنا، شويه خل. شويه الخل دولت وانا بغسل المواعين دلوقتي هتشوفوا الفرق وهتشوفوا النتيجه. انتوا وانا شغاله كده اصلا هتشوفوا كميه النظافه وكميه اللمعان من وانت بتغسلي من قبل ما تخلصي. يعني انت عبال ما هتخلصي هتبصي تلاقي الحوض بتاعك ده بقى يعني منور كده لوحده. طبعا ليه؟ نتيجه لان انت اصلا حاطه خل في الميه بتاعتك بتاعت الصابون. فالخل طبعا بينزل على الحوض فبيخليه ينور من غير ما تصبنيه. هتشوفوا الحته دي معايا دلوقتي واحنا بنخلص. طبعا زي ما انتوا شايفين كده عندي، بصوا شايفين منظر الحوض عامل ازاي. انا تقريبا مش لاقيه مكان اغسل فيه. بصوا انا اخده كورنر كده حاجه بسيطه قوي يعني من الحوض، يعني يا دوبك كده لقيت جنب اغسل فيه الحاجه. فكمان هغسل هنا المواعين دي جزء جزء لان هما كتير واطباق وحاجات، يعني المهم يعني ان انا حاجات كتير جدا. ولما دخلت المطبخ طبعا اتصدمت ان انا ما لقيتش اصلا ولا كوبايه نظيفه. يعني انتوا متخيلين ان انا عندي اصلا المطبخيه كلها الحمد لله مليانه كوبايات وحاجات، ما لقيتش ولا كوبايه نظيفه. فكله خلاص صوت هيخلص بامر الله يعني. اخدين بالكم من المعالق وانا بغسلها. بصوا شكل المعالق منوره ازاي. خدوا بالكم انا ما ببذلش مجهود فيها خالص، يعني مش معايا مثلا سلك بقى وعماله انحت وبتاع والكلام ده، لا خالص. بصي انا بغسل، خدي بالك، بليفه عاديه خالص، اسبونج عاديه خالص، يعني هي بس لونها فضي.
بس هي مفيهاش سلك ولا اي حاجه، يعني السلك ده انا بستخدمه للحلل بس، او الحلل او الصواني اللي هي الستانلس. تمام. بصوا انا هغسل معاكم دلوقتي كمان غطا اهوت بتاع الحله، هتشوفوا شكله دلوقتي وانا بشطفه. بصوا برضك بغسله بليفه، برضو ما غسلتوش اهوت ولا مسكت سلكه معاكم ولا اي حاجه. بصوا شايفين؟ بصوا ده غطا الومنيوم، وده غطا ستانلس. بصوا شايفين اللمعه؟ بصي مرايه تشوفي نفسك فيه كده يعني. كل ده من ايه؟ من شويه الخل اللي انا بحطهم في الميه بتاعت الصابون. حاجه كده مش مرهقه، حاجه كده مش مكلفه. بيعقم وبينظف، وبصي تلاقي الحاجه معاكي لمعه رهيبه يا جماعه والله العظيم. بصوا حاجه كمان من ضمن الحاجات الفوائد بتاعت الخل، الحلل التيفال دي حلوين. الحلل التيفال على قد ما هي حلوه، على قد ما هي الى حد ما بيمسك فيها الروايح بتاعه الاكل. تغسليها ما بتغسليها برضك احيانا بيبقى ماسك فيها ريحه الاكل، لو كانت حاجه مثلا ريحتها فواحه يعني. تمام. شويه الخل دولت في الميه الصابون بتخلي الحله بتبقى نظيفه جدا، ما فيهاش يعني، ما بتبقاش الحله فيها ولا اي ريحه. تمام. جربوها ولاحظوا قوي في الموضوع بتاع التيفال ده، هتلاحظوا الموضوع دوت قوي، وهتفرق معاكم جدا. حتى لو انت مش حاطه في ميه الصابون، ممكن بعد ما تغسلي الحله خالص ممكن تحطي فيها شويه ميه بشويه خل، او شويه خل لوحدهم، وتمشي كده اهوت الحله كده فيها كده يعني، وبعدين تشطفيها. هيمتص اي ريحه من اي حاجه، يعني هيخلي الحاجه حلوه جدا. حتى كمان لو انت بتعملي فسيخ، سردين من اللي هو المملح، اسماك، كل الكلام ده هينفع معاكي قوي الخل في الحته دهيت يعني. حلو قوي قوي يعني، استخدموه في كل الحاجات. على فكره هو مش مكلف جدا، دي حاجه موجوده عندنا في كل بيت. وفي نفس الوقت انت مش محتاجه تجيبي بقى مذيبات للدهون والحاجات اللي هي الاوفر قوي دي، تخلي الحاجات دي للحاجات اللي هي القويه، الدهون اللي هي الصعبه، الحاجات اللي احنا مش قادرين عليها، مش للحاجات اللي هي البسيطه دي. تمام كده. حطي كمان شويه خل وانت بتصبني البوتاجاز بتاعك. هتشوفوا دلوقتي وانا بصبن البوتاجاز شكله هيبقى عامل ازاي، برضك من ما فيش مجهود يعني، من حاجه بسيطه، وانت ماسكه حته اسفنجه كده بتغسلي بيها، هتلاقيه منور وزي الفل. تمام. بصوا كده احنا هنا كنا خلصنا جزء برضو كبير من المواعين والحلل والحاجات دهيت. وزي ما انا قلت لكم ان انا هغسلهم على اجزاء، لان هما كانوا كتير قوي، كتير كتير يعني الحقيقه. بصوا لو انتوا واخدين بالكم، المساحه دي حلوه قوي، جيبوا منها لو انتوا مش موجوده عندكم، اللي هي بتاعه الازاز عادي خالص يعني، المساحه اللي هي بتاعه الزجاج بتنفع قوي يا جماعه في المطبخ. زي ما انتوا شايفين كده، بتلم معاكي اي ميه، بتلم معاكي اي صابون على السريع كده، حاجه كده بسرعه بسرعه يعني. حاجه كمان اللي انا غسلتها من شويه دي، كده قالب بلاستيك كده، هو ده بتاع الفشار. ده برضو موجود في السوق. لو انتوا مش عندكم منه، مش غالي على فكره، بس حلو قوي، بيشجع الاطفال في ان هم كانهم جايبين الفشار من بره، فبيبقوا قاعدين كده فرحانين وبياكلوا فيه وبيبقوا مبسوطين قوي يعني. هي حاجه بسيطه جدا بس بتفرح الاطفال. في منه بردك نفس الحكايه، الباكت بتاع البطاطس، تقدروا بردك تجيبوا له من الحاجات دي. على فكره الحاجات دي يعني بلاستيكات، فبسيطه جدا ومش غاليه على فكره، يعني باسعار رمزيه، بحاجات بسيطه قوي، وفي نفس الوقت بتنفع وبتديكي شكل حلو، وبتفتح نفس الطفل ذات نفسه. تمام كده. بصوا هنا كنت خلاص بقى كده، كان عندي كده كام حله، هنغسلهم برضك بالمره، ونشطفوا كده شويه الحاجات اللي عندنا دي، علشان نخلص وندخل بقى على بقيه الحاجات، نشوف ورانا ايه. عاوزه بقى اكلمكم في موضوع مهم جدا واحنا شغالين كده. كل ام وكل ست بيت يومها بيروح في الشغل وفي غسيل المواعين، وبصي تلاقي نفسك من غسيل لتسييق لكنسل لغسيل مواعين، بتلاقي نفسك ارهقتي، وبتلاقي نفسك بقى في الاخر خلاص فرفرتي. مش معنى كده ابدا يا جماعه ان احنا ستات بيوت، وان احنا امهات ان احنا نهمل نفسينا، وان احنا نترك نفسنا كده على الاخر. لا، ده مش صح ابدا يعني. عايزه اقول لكم، انا بتكلم معاكم الكلام ده بصوت عالي عشان انا كمان اسمعه. انا بعمل كده وساعات بقصر في حق نفسي. مش صح ابدا ان احنا نقصر في حق نفسينا. ادي لنفسك حقها، خلي ليكي اولوياتك في نفسك. مش معنى كده ان انت تكوني انانيه، لا، بس خلي عندك اولويه. بمعنى ايه؟ يعني خلاص غسلنا مواعيننا وغسلنا غسلنا وخلصنا شغل بيتنا، ايدينا اللي هلكت خالص، يعني ايدينا ورجلينا من كتر الوقفه، ومن كتر غسيل المواعين، ومن كتر غسيل الغسيل بتاعنا والكنس والتسييق، ايدينا خلاص باشت، لما خلاص بقت شبه الليفه اللي احنا بنغسل بيها. وده مش صح ابدا. مفيش راجل بيحب الواحده اللي معاه تبقى كده، مفيش راجل عايز مراته تبقى بالشكل ده ابدا. عايزه اقول لكم، كل راجل برضو ليه حقوق، زي ما بيتك ليه عليكي حقوق، زي ما ولادك ليها عليكي حقوق،
احنا اي نعم بنقصر في حقوقنا في حقوقهم كتير احيانا، وده غصب عننا يعني مش برضانا، بسبب الشغل وبسبب الضغط وبسبب المجهود اللي علينا، ولكن برضو ليهم حق علينا. احنا ذات نفسينا نفسك ليها حق عليكي. لو انت فكرتي من الناحية دي وحطيتي في دماغك ان انت نفسك ليكي حق عليكي، تعالي كده نرجع بالذاكرة لورا شوية. هو احنا لما كنا في بيوت اهالينا كنا بنعمل ايه؟ كناش بنعمل حاجة خالص الحقيقة، يعني كبرنا قوي يعني ان احنا نساعد في اي حاجة بسيطة كده وخلاص. كنا بنقف نعمل اكل ولا كنا بنعمل شرب ولا غسيل ولا كل الكلام ده؟ كبرنا قوي يوم ما هنساعد يعني نعمل حاجة حلوة، نعمل شوية عصير، لو في مرة هفينا الغرام كده نغسل المواعين، وده كان من النادر قوي لما يحصل. يعني انا بكلمكم برضو عن نفسي يعني. ف تعالي النهارده، انت النهارده بتعملي كل حاجه. طب انت كنتي قبل كده بتهتمي بنفسك، بتهتمي بمظهرك، بتهتمي بنظافتك الشخصيه؟ كل الكلام ده راح فين؟ راح مع المجهود، راح مع اهتمامنا ببيوتنا وبولادنا. طب النهارده المفروض ان احنا بقى عندنا زوج وبقى معاكي راجل، المفروض ان هو برضك ليه حق عليكي، وليه حق ان هو ان انت تهتمي بنفسك، لان دي هتعود عليه بالايجاب. منين احنا بنعمل طاقة ايجابية، ومنين احنا مش عارفين ان احنا نوصل لرجالتنا الطاقة الايجابية دهيت؟ عايزه اقول لكم افتكروا نفسيكوا، ايدينا اللي هي بقت شبه الليفه، وايدينا ورجلينا اللي شبه الليفه دهيت من كتر غسيل والنقع والمرمطه. مش عيب ابدا ان انت بعد ما تخلصي، بصوا احنا خلصنا اهوت كده كل اللي ورانا، مش عيب ابدا ان احنا حته كريم صغيره خالص كده ندهن بيها ايدينا وندهن بيها رجلينا، نقعد كده نهدى شويه. يعني اقعدي حبه كده استجمي، يعني ان شاء الله حتى يا رب يكونوا الحبه دولت 10 دقايق. 10 دقايق بس، بمجرد ايديكي ما تتشرب الكريم ورجليكي ما تتشرب الكريم، روقي نفسك، استخدمي البرفيوم بتاعك، اي نوع عطري بيه نفسك، هتحسي ان انت ذات نفسك عارفين منتعشه كده. اعملي ريفرش لنفسك، هتلاقي ان انت بتجددي من طاقتك، بتجددي من مجهودك، بتجددي من نفسك. هتحسي باختلاف، صدقوني والله العظيم. انا بنسى نفسي كتير، والبيت بياخدني كتير، وشغل البيت والاطفال وشغلي ذات نفسه، كل ده بياخدني كتير. بس ساعات بيجي عليا وقت محتاجه ان انا احس بنفسي ان انا بني ادمه، ما هو مش كده يعني. فبقوم بقى ايه، باجي بفصل. على فكره انا بتكلم معاكم من واقع حاجه انا بعملها، حاجه انا حسيت بيها في نفسي ان انا مقصره مع نفسي. اوقات بتيجي عليا بقصر مع نفسي كتير في حق نفسي، وده طبعا مش صح ابدا. فعشان كده النهارده انا جايه بتكلم معاكم في الموضوع دوت، لان انا عارفه ان كل ام وكل ست بيت الدنيا بتاخدها والتعب والمجهود بياخدها، تنسى نفسها خالص. فصدقيني زي ما انا بحاول ان انقل ليكي طاقه ايجابيه، مش بالكلام والله، مش بالكلام صدقوني، لا بالفعل. خدي من وقتك 10 دقايق بعد ما خلصتي مطبخك، 10 دقايق بس، وانت حتى عامله لنفسك كوبايه شاي، وانت عامله لنفسك لو بتحبي القهوه، لو بتحبي النسكافيه اعملي لك كوبايه، اي حاجه بتحبيها اعملي كده كوبايه اي حاجه تشربيها هاديه كده اهوت، واقعدي في مكان، ان شاء الله حتى تقعدي في البلكونه، ادخلي اقعدي في الصالون لو انت ما بتدخليش الصالون بتاعك. لو عندك انتريه من كتر المجهود والوقفه طول اليوم واللفه ما بتقعديش فيه، ادخلي اقعدي 10 دقايق، ربع ساعه حتى، لغايه ما تشربي كوبايه الحاجه اللي بتشربيها. وخدي حته كريم كده يدهنيها، رشي رشه برفان. يعني هتغيري هدومك طبعا، لان طبعا الهدوم اللي احنا بنشتغل بيها طول اليوم دهيت مش معقول ابدا ان احنا بعد ما نخلص ان احنا نقعد بيها في حق نفسنا، يعني ده حرام، ده ظلم، ما ينفعش ابدا. يعني سيبكوا بقى من باب النظافه ومن باب الاهتمام، لا ده ما ينفعش ابدا. تمام، غيري هدومك، البسي كده حاجه هدوم نظيفه، عطري نفسك. مش بقولك اعملي اي حاجه لاي حد، ولو ان هو احنا من حقنا ومن حقهم علينا رجالتنا ان احنا نعمل كده، بس حطي اولويات لنفسك في البدايه خالص. هتلاقي نفسك بتعملي الحاجه وانتي حباها، وانتي حابه تعمليها، عشان انتي لما بتعملي الحاجه، بصوا يا جماعه، فاقد الشيء لا يعطيه، ودي حاجه فعلا حقيقيه، فاقد الشيء لا يعطيه. فطول ما انتي حابه ان انتي اللي تعملي الحاجه، هتطلع منك تحفه، وهتطلع منك كويسه، وهتعمليها وانتي حباها، ومش هتبطلي ان انتي تعمليها. انما لو الحاجه دي انتي مجبره عليها، وبتلاقي نفسك بتعمليها وانتي مستثقله منها، يعني بتبقى تقيله على قلبك، بعملها عشان خاطر انا عايزه اعملها، يعني ان هي مطلوبه مني، لا، هتبقى تقيله عليك. حبي الحاجه، حبي الحاجه تحبك بمنتهى الامانه، حبي الشيء يحبك. فاتمنى ان احنا كل واحد مننا، احنا طبعا عايزه اقول لكم ان احنا الروتينات بتاعتنا دهيت والفيديوهات وكل الكلام ده الغرض منها، هرجع اقول تاني، التشجيع. احنا بنشجع بعض، احنا كلنا بننقل لبعض طاقه ايجابيه. تمام كده، من ضمن الطاقه الايجابيه نشجع بعض ان احنا نعمل الحاجه اللي في مصلحتنا،
الحاجه اللي فيها خير لينا وخير لولادنا وخير لجوازنا. ما هو انت برضك لما بتدي للراجل اللي معاكي حقه، ما هو برضه ده انت بتاخدي عليها ثوابات، ده انت في ثواب بتاخديه، ده دي يعني دي حاجه طبعا حق، زي ما هو حق عليكي زي ما حاجه انت بتاخدي عليها حسنات. تمام كده. فمش عيب ابدا ان احنا نشجع بعض. انا وانا بكلمكم كده بشجع نفسي بيكم، يعني بسمع بتكلم بصوت عالي عشان انا كمان اسمع نفس الكلام. بيجي عليا وقت ما بعملش حاجه خالص، فبنشجع بعض. يا ريت نشجع بعض. يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات، قولوا لي الدنيا معاكم ماشيه ازاي. قولوا لي اذا كنتوا انتوا بتعملوا كده ولا مش بتعملوا كده. قولوا لي انا اذا كان ليا حق في الكلام ده، الكلام ده مظبوط ولا مش مظبوط. اللي عنده حاجه عايز يراجعني فيها يقول لي. اكتبي لي برضو كمان انت من اي بلد بتشوفيني. لو انت بتشوفيني من اي مكان داخل مصر او خارج مصر اكتبي لي، وشرفني طبعا كومنتاتكم. وبحب اشكر كل الناس اللي معايا اللي متابعيني. وبشكر كمان الناس اللي بتدعمنا بلايك او بشير. وبشكر الناس اللي بتتابعنا في صمت، واقول لهم يا جماعه حاولوا تخرجوا من صمتكم وشاركوا معانا بلايك بشير بتعليق بكومنتات حلوه زيكم كده. خلونا نتناقش وخلونا نبقوا اسره واحده. ما تبخلوش علينا بلايك، اللايك مش بفلوس والله يا جماعه. تمنياتي ان انتوا توصلوا لي الفيديو ده ل 500 لايك، مش كتير ابدا عليكم. انا عارفه ان انتوا اقوى من كده واكتر من كده بكتير، فعندي عشم فيكم كتير ان الفيديو ده يوصل لل 500 لايك. محتاجه تعليقات منكم عشان يعني ادردش معاكم. انا محتاجه فعلا ان احنا ندردش مع بعض وان احنا نشجع بعض. بصوا بقى هنا ايه، خلونا كده نرجع نشوف احنا بنعمل ايه. انا هنا لميت كل اللي هي العيون بتاعه البوتاجاز وحطيتها في ميه سخنه، وحطيت عليها شويه خل وشويه كربونات، تمام كده، وشويه من ملح الليمون. بس ما عملتش اي حاجه اكتر من كده، وسبتها شويه لغايه ما صبنت البوتاجاز بتاعي. طبعا انا صبنت البوتاجاز بتاعي بشويه ميه بصابون و... وعليهم شويه خل، بس مش اكتر من كده، ولا بحط عليه كربونات ولا ملح ليمون ولا كل الكلام ده. شويه الخل مع شويه الصابون بس، ده الكلام ده على البوتاجاز. اما العيون هنا حطيت عليها الكربونات وملح الليمون والخل مع الميه السخنه، وسبتهم شويه عبال ما خلصت البوتاجاز بتاعي ومسحته ولمعته وخلاص، والحوامل بتاعته وكل الكلام ده. وجيت بقى هنا كانت دي قعدت شويه كده في الميه السخنه وفي المحلول اللي احنا عملناه ده. وجيت بقى كده ايه بليفه. عايزه اقول لكم بقى انا هنا طبعا المحلول ده ما ينفعش ان احنا نحطه في ايدينا يا جماعه، يعني حاولوا ان انتوا وانتوا بتستخدموا الكربونات في اي حاجه اللي هي بيكربونات الصوديوم في اي حاجه، البسي جوانتي. بتنشف الايد قوي وبتخلي الايد تقشر، وما ينفعش ابدا ان هي تستخدم على الجلد يعني. فحاولي ان انت تلبسي جوانتي حتى لو ما عندكيش جوانتي من ده، اللي هي الجوانتيات العاديه دي اللي هي اللي شبه الاكياس او اللي هو الابيض البلاستيك، او اي جوانتي عندك لو ما عندكيش من اللي هو بتاع المطبخ ده. انا الحقيقه الجوانتي بتاعي جيت اجيبه عشان استخدمه، فلقيته ان هو ايه بقى يعني لزق في بعضه كده وبدا يتقطع. فكان عندي الجوانتي ده. بصوا الجوانتي ده اللي هو فيه اللي هي ايه بيبقى فيه كده شبه حاجات كده طالعه كده. ده اللي هو بنغسل بيه اي فواكه اي خضروات اي حاجه كده. فعادي خالص لبسته واستخدمته عادي، وبعد ما هخلص هغسله غسله كويسه وما فيهوش اي حاجه يعني طلع ولا نزل. ده جوانتي سيليكون ما فيهوش اي حاجه، مش بيتاثر. طالما مغسول ومتعقم خلاص ما فيهوش حاجه. بصوا شايفين شكل العيون بقت حلوه جدا ازاي. يعني انا عايزه اقول لكم انا ايه طبعا ايه بقالي ياما قوي ما عملتهاش، وغسلتها طبعا على قد ما قدرت. الجوانتي بردك هنا مش مساعدني قوي لان ده فيه زي بسابيس كده بروز كده، فكان مش مساعدني قوي في اني اعرف امسك السلكه والحاجات دهيت. بس الحمد لله برضو ايه نضف. وبصوا بقت بتلمع ازاي، حلوه جدا ما شاء الله. عايزه اقول لكم بس من وقت للتاني ما تطوليش قوي على البوتاجاز بتاعك بالاخص العيون. بصوا شايفين شكل حلو جدا ازاي ما شاء الله بقت بتلمع اهي. طبعا دي اعتقد دي المونيوم. فالحمد لله رب العالمين نضفت وبقت جميله جدا. وزي ما انتم شايفين كده معانا البوتاجاز بتاعنا برضو ايه. بصوا شايفين انا ما عملتش اي افتكاسات ولا استخدمت مزيلات للدهون، ولا جبت بقى مش عارفه رش بكام ولا سبريات بكام ولا اي حاجه خالص. كل اللي احنا عملناه زي ما احنا قلنا خالص، شويه الصابون مع شويه الخل. لو لسه مكمله معايا الفيديو لغايه دلوقتي ما تنسيش بقى اللايك والشير حلوين. جميل. منتظره منكم لايكات كتير زي ما قلتوا، عايزين نوصل للفيديو ل 500 لايك. الاذان بس كان بيدن. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبد رسول الله. بصوا شايفين شكل العيون بقت بتلمع وبقت نظيفه جدا ازاي. وادي البوتاجاز بيلمع ومش محتاج اي حاجه يعني ما فيهوش اي افتكاسات خالص. وبصوا شايفين الحوامل بردك نفس الحكايه، ولا يعني ما بذلناش اي مجهود ولا اي حاجه. زي ما انتم شايفين كده المنظر حلو جدا بسم الله ما شاء الله عليها. عايزه اقول لكم الفيديو بتاعنا النهارده، انا طبعا كان عندي النهارده شغل كتير جدا زي ما قلت لكم ان انا
زي ما قلت لكم كان عندي طبعا بقالي يومين ما كنتش عملت اي حاجه خالص في البيت، فكان عندي شغل كتير جدا في البيت. زي ما انتم شفتوا المطبخ في البدايه خالص كان عامل ازاي، ودين الحمد لله رب العالمين انجزناه مع بعض. وعايزه اقول لكم انا برضك كملت بقيه الشقه، بس عشان خاطر الفيديو هنا هيبقى طويل علينا فانا قسمته على جزئين. بصوا بقى، ده اليوم اللي بينفع فيه الحاجات التفريزات. اليوم اللي بيبقى عليكي صعب ده ويبقى عندك شغل فيه كتير في البيت والكلام من ده، بتبقي محتاجه ان انت تعملي اي حاجه سهله وسريعه. تمام. فالحاجات اللي هي التفريزات والحاجات اللي احنا بنشيلها بقى بنجهزها ونشيلها مجهزه دي من اكتر الحاجات اللي بتنفعنا في الاوقات دي. فانا هنا كنت مجهزه شويه من البفتيك الكداب ده، احنا عملناه قبل كده، هسيب لكم الوصف اللينك بتاعه في صندوق الوصف عشان خاطر اللي مننا ما شافوش وما يعرفش طريقته، هسيبها لكم. تمام. هتشوفوا فيه الوصفه كامله. فانا كنت هنا مجهزاه وكنت شايلاه في الفريزر، بس ما كنتش عامله له كراسه الطبقه اللي هي الخارجيه اللي انتوا شايفينها دي. فطلعته زي ما هو، بصوا كنت شايلاه كده في الفريزر في اكياس كده طبقات. طيب انا هنا عملت له الطبقه دي بقى هتبقى عباره عن ايه. بصوا انا هنا السائل اللي انتوا شايفينه ده عباره عن دقيق وميه، دقيق وميه فقط لا غير، معلهاش ولا اي حاجه، دقيق وميه بس. ومقلباها، عايزاها تبقى عجينه سايله كده. طب بس مش تبقاش ميه، يعني تبقى ايه فيها سمك شويه عشان تمسك كده على الحاجه تعمل طبقه. شلتها بنزلها هنا في ايه بقى، ده بقسماط وبهارات. اي بهار عندك انت بتحبي تستخدميه استخدميه. انا هنا حطيت بصل باودر، توم باودر، شويه من البابريكا، ملح، فلفل اسود. جميل. وحطيت البقسماط وحطيت عليهم شويه دقيق، شويه صغيرين من الدقيق يعني مش كميه كتير. حلو كده. قلبتهم مع بعض وبطلع بقطعه البفتيك من الخليط السائل بتاعي ده، العجينه اللي هي السايله دي، وبنزل بيها على البقسماط ده وبضغط جامد جدا. اهم حاجه تضغطي جامد جدا علشان يعني ايه، البقسماط يمسك كويس ويغلف قطعه البفتيك حلو قوي. مهم قوي يا جماعه هنا في البفتيك ده ان انت تشتغلي وهو متلج، يعني يطلع من الفريزر لو انت هتستخدمي كميه كبيره يبقى طلعي جزء جزء، يعني مثلا 3 خلصتيهم طلعي 3 تانيين، او مثلا 5 خلصتهم اطلع 5 تانيين. ليه؟ لان السمك بتاعه بيبقى رفيع جدا. بصوا هنا انا كان طبعا واحنا مع الشغل العجينه مع اللي هو الخليط السائل مع البقسماط والحاجات دي بيعمل الكتل دي. فمن وقت للتاني لازم بمنخل كده او بمصفى سلك وابتدي ايه انخله كده. جميل. بصوا الطبقه بتاعته بتبقى رفيعه جدا، فبمجرد ما بتطلعيه من الفريزر بيفك فورا، يعني يا دوبك. وكمان مع الحر اللي احنا فيه ده هتبصوا تلاقوه فك خالص. جميل. طلعي على قد اللي انت هتستخدميه، خلصتي طلعي جزء تاني. وهنا جيت زيت غزير ويكون سخن، يكون سخن جامد. هبدا انزل بالقطعه، وبعد ما تنزل بدقيقه هبدا اهدي النار على وسط، وسط ما تكونش واطيه. النار ما تبقاش هاديه خالص علشان ما يشربش منك زيت، النار تبقى وسط. هسيبه كده عشان طبعا دي برضو من جواه لحمه ولازم تستوي. اتمنى الروتين بتاعنا النهارده يكون عجبكم. اتمنى كمان الوصفه بتاعتنا دي كمان تكون عجبتكم، وهسيب لكم اللينك بتاع الوصفه كامله علشان تشوفوها، حلوه قوي بتنفع جدا وهتنفعكم في الصيف وفي الرحلات والمصايف وفي كل حاجه. اعملوا كميه وشيلوها في الفريزر، هتنفع معاكم في كل الاوقات. يا رب يكون عجبكم، ما تنسوناش بلايك. بحبكم كتير. وده كان غدانا النهارده. بصوا شكله حلو جدا ازاي، بيفتح النفس وبيشجع كمان الاطفال، والعين بتاكل قبل الفم. في يعني شويه بقدونس كده او كزبره بيدوا شكل لطيف جدا وبيفتحوا النفس كمان. وعملنا كمان جنبهم شويه كده من المكرونه الاسباجيتي بالصوص الاحمر بالصلصه كده الحمراء، وحاجه كده اخر جمال. وده كان غدانا النهارده. اتمنى ان هو يكون عجبكم ويكون الروتين بتاعنا عجبكم. ما تنسوناش بقى بلايك، وتفضلوا معانا بألف هنا وشفا.